هذه هي أرضي، خصبة كنفوس أهلها، فتية كأرواحهم، معطاءة كثورتهم. لازلنا نمتلك الكثير، الكثير لنزرعه بآمالنا ونجني ثماره بكرامتنا دون الحاجة لأحد. عرق العاملين يحدثك حول عزة نفوسهم وعفافهم عن الهوان والمسألة. جودة المحاصيل تخبر عن حاجة السوق إلينا لا عن حاجتنا للتسويق. محاصيلنا تغنينا عن زراعات غيرنا وتزيد. هذا القيد لابد منكسر يوما، حينها سنغرق الشام بخيراتنا من جديد. أشد بما أوتيت من قوة على مصدر عزتي وأقويه. كم هي معطاءة وسخية، كلما أعطيتها أكثر أفاضت عليك بخيراتها. بارك الله بالشام وبأهل الشام.